السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنشوفه إن شاء الله الفقرة الخاصة بجدول التغيرات. هذا الفيديو موجه للناس ديال أولى بكالوريا بجميع شعبها، موجه أيضا للناس ديال الباك أحرار بالضبط التخصص ديال الأدب والعلوم الإنسانية. يعني الامتحان او التمرين ديال الداله اللي ممكن تلقاو في الامتحان كاينين ثلاثه ديال الانواع ديال التمرين، يعني ثلاثه ديال الانواع ديال التمارين في الداله. ممكن تلقاو داله حدوديه. دالة حدودية مثلا اف لإكس تساوي 3x أس 2 زائد 5x ناقص 6. ممكن تلقاو هذا النوع. ممكن تلقاو دالة كسرية يعني فيها الكسر اللي هي مثلا بحال هذا المثال، او لا ممكن تلقاو الدالة اللي فيها الجذر مربع اف لإكس مثلا جذر مربع 3x زائد 4. في الامتحان ممكن تلقاو دالة حدودية، ممكن تلقاو دالة كسرية، او لا ممكن تلقاو دالة فيها الجذر مربع. غنشوفوا ان شاء الله، غنشوفوا يعني جدول التغيرات ديال كل دالة والطريقة كيفاش كيكون الجدول التغيرات ديالها. في هذا الفيديو ان شاء الله غنركز على دالة حدودية. في الفيديو الثاني غنركز على الدالة الكسرية. في الفيديو رقم 3 غنركز على الدالة اللي فيها الجذر المربع. وكل فيديو غنصاوب فيه التمرين ولا كل دالة غنعطي فيها جوج ديال الأمثلة. إذن على بركة الله غنبدأ. وأول دالة غنعطيها مثلا اف لإكس. أول دالة غنعطيها هي اف لإكس مثلا تساوي 3x أس 2 زائد 4x ناقص 2. 3x أس 2 زائد 4x ناقص 2. جدول التغيرات كيفاش كيكون؟ حفظوا، شوفوا دائما نفس الطريقة. كنرسموا واحد الجدول، عادي. شوفوا الطريقة ديال جدول التغيرات دائما بنفس الطريقة. كنرسموا هذا الجدول بنفس الطريقة. هنا كنكتبوا فيه اكس. تبعوا معايا، هزوا ورقه حطوها حداكم حتى نكمل الفيديو ورجعوا لداكشي اللي كتبتو في الورقه ديالكم. هنا كندير اكس، هنا اف بريم لي اكس، هنا كندير اف لي اكس. مزيان. اشنو كنكتب هنايا؟ بقى يعني غنمشي بشويه بشويه. دابا كتبت هادو هنا. شنو كنكتب فيه؟ كنكتب فيه المجموعه التعريف ديال هاد الداله. المجموعة التعريف ديال هاد الدالة. هاد المجموعة التعريف عبارة عن دالة حدودية. اشنا هي دالة حدودية؟ يعني ما فيهاش الكسر وما فيهاش الجذر مربع. المجموعة التعريف ديال دالة حدودية هي اغ كنكتبها على شكل مجال، هي ناقص ما لا نهاية حتى لزائد ما لا نهاية. دائما اغ على شكل مجال هي ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. المجموعة التعريف ديال الدالة الحدودية هي هذه. وبالتالي هنا غندير فيه ناقص ما لا نهاية، هنا زائد ما لا نهاية. ما يمكنش نسبق بزائد ما لا نهاية ندير فيه ناقص ما لا نهاية. دائما كنسبق بناقص ما لا نهاية. مزيان. دابا لاحظوا لي هنا مع شنو كاين هنا اف بريم لي اكس. يعني اش خاصني نحسب الاشتقاق ديال هاد الداله. يعني اف بريم لي اكس هي 3 اكس اس 2 بريم زائد 4 اكس بريم ناقص 2 بريم. اللي ما فهمش الاشتقاق يرجع للفيديو الخاص به اللي هي 6 اكس زائد 4 ناقص 0 اللي هي 6 اكس زائد 4. مزيان. هي دابا خرجت اف بريم. اشنو كندير هنا؟ كنخرج هاد المعادله. هاد المعادله كنخرجها تساوي صفر. اكس زائد 4 تساوي صفر. كنهز هاد المعادله كنديرها تساوي صفر وكنقلبوا على القيمه ديال هاد اكس شحال كتساوي. باش نقلبوا على القيمه ديال اكس كنخرجوا المعادله. هاد 4 كنجيبوها لهاد الطرف باش تولي 6 اكس ناقص تساوي ناقص 4. هاد 4 جبتها لهاد الطرف الاخر وغيرت لها الاشاره باش حتى ولات ناقص 4. من بعد غنقسم هنا على 6 وغنقسم هنا على 6. علاش قسمت على 6؟ باش يبقى لي غير اكس، باش هنا ندير الاختزال وتبقى لي غير اكس. وبالتالي اكس هي ناقص 4 على 6 اللي هي ناقص 2 على 3. كيفاش لقيت ناقص 2 على 3؟ اختزلت. ناقص 4 هي 2 ناقص 2 نضربها في 2. اشنا هي 6؟ هي 3 في 2. هاد 2 اختزلت بها وبقات لي ناقص 2 على 3 اللي هي هذه. دابا هاد العدد اللي كاين هنا كنجي لجدول التغيرات كنكتبوه هنا في الوسط ناقص 2 على 3. كنجي هنايا كندير
هاد الدوارة الصغيرة. بنفس الطريقة شوفوا معايا، في الأول درت المجموعة التعريف، ثانيا درت اف بريم اكس، ثالثا خرجت هاد المعادلة تساوي صفر ولقيت اكس. داك العدد اللي لقيت حال المعادلة جيت لهنايا كتبتو هنا، كتبتو فيه، كتبتو، نزلت هادي، درت فيه هاد الدائرة الصغيرة. دابا اشنو غندير هنا واشنو غندير هنا؟ كنرجع للاف بريم اكس، كنرجع لهاد الاشتقاق هذا، كنرجع ليه، كنشوف هاد العدد اللي ملاصق مع اكس، كنشوف العدد اللي ملاصق مع اكس كيفاش جايره الاشاره ديالو. العدد اللي ملاصق مع اكس هو 6. الاشاره ديال هاد العدد كيفاش دايره؟ كاين واحد زائد صغيور هنا ما كتبانش، الاشاره ديالو كتكون موجبه زائد، كنجي لهنا كندير زائد. ما كتهمنيش 4، كنشوف فقط العدد اللي كيكون ملاصق مع اكس. 4 ما كتهمنيش، كنشوف فقط العدد اللي كيكون ملاصق مع اكس. كنهز الاشاره ديالو كنحطها هنا، الجهه الاخرى كندير فيه العكس ديال هاد الاشاره. هنا كانت زائد هنا غتكون ناقص، هنا كانت ناقص هنا غتكون زائد. المهم ديما العكس. هادي هنا كاينه ناقص، يعني كتنزل، كنديرها السهم هنا، كندير هنا كاينه ناقص كندير هاد السهم نازل، هنا كاينه زائد هذا كيكون طالع. الى عندي ناقص كتنزل وكندير هاد السهم نازل، الى عندي زائد كندير السهم طالع. ودائما بنفس الطريقه، بنفس الطريقه كنبدا من هنا حتى النيشان مع هاد العدد كنوقف. دابا اش بقى ليا؟ اشنو غندير هنا واشنو غندير هنا وشنو غندير هنا؟ هادشي اللي بقى ليا في الجدول ديال التغيرات. هنا كنكتب فيه الليميت، كنكتب فيه الليميت في ناقص ما لا نهايه، كنكتب النهايه في ناقص ما لا نهايه ديال الداله اف ليكس. اف بريم ليكس صافي مشات، اف بريم ليكس صافي ما كتهمنيش. دابا خدام غير في اف ليكس، هنا خدام في اف بريم ليكس باش ناخذ الاشاره. دابا خدام في اف ليكس، وبالتالي غنحسب النهايه. يعني الليميت ديال اف اكس الا كتمشي لاكس ناقص ما لا نهايه هي ليميت ديال اكس كتمشي لناقص ما لا نهايه ديال 3 اكس اس 2 زائد 4 اكس ناقص 2. اللي ما فهمش الليميت يرجع للفيديو الخاص بها. عندي اكس اس 2 الا خدام في ناقص ما لا نهايه وزائد ما لا كنشوف، يعني العدد الاكس اللي عنده اكبر اس، اكبر اس هنا هو اس 2، وبالتالي هذا ما يبقاش كيهمني، كيهمني فقط اكس اس 2 اللي هي ليميت ديال 3 اكس اس 2. اللي ما فهمش النهايه يرجع للفيديو الخاص بها. هذا ماشي هذا هو الهدف ديالنا في هذا الفيديو. الهدف ديالنا هو جدول التغيرات. دابا اكس كتمشي لناقص ما لا نهايه، غنعوض اللي هي 3 مضروبه في ناقص ما لا نهايه اس 2. ناقص اس 2 اللي هي ناقص مضروبه في ناقص، ناقص مضروبه في ناقص كيفاش كتكون موجبه. الحمد لله اعتذر، واحد العدد موجب مضروبه في 3 راه هو واحد العدد موجب نيت، وبالتالي هذه غتكون زائد ما لا نهايه. كنرجع لجدول التغيرات ديالي، هنا كنكتب فيه زائد ما لا نهايه. غنجي لهنايا نفس الحاجه، غنحسب الليميت في بلس في زائد ما لا نهايه. غنحسب الليميت في زائد ما لا نهايه اللي هي ليميت اف اكس، اكس كتمشي لزائد ما لا نهايه تساوي ليميت اكس زائد ما لا نهايه 3 اكس اس 2 زائد 4 اكس ناقص 2 تساوي نفس الحاجه مع ناقص ما لا نهايه. كنشوف فقط الاس اللي عند اكس اللي عنده اكبر اس اللي هي ليميت 3 اكس اس 2 اكس زائد ما لا. هادشي ما كيهمنيش مازال، الا عندي زائد ما لا نهايه ولا ناقص ما لا نهايه هادشي ما كيهمنيش مازال، اللي هي زائد ما لا نهايه. علاش زائد ما لا نهايه؟ اكس عطيتها واحد العدد كبير، داك العدد كبير رفعته اس 2، يعني عطيني واحد العدد كبير في 3 اللي هو واحد العدد كبير اخر اللي هي زائد ما لا نهايه، وبالتالي هنا كتكون زائد ما لا نهايه. هنا بقى لي الوسط هنايا كندير فيه الصوره ديال العدد، فيه كنحسبوا اف لهاد العدد ناقص 2/3. اف لي ناقص 2/3 كنجيو كنعوضوا في الداله، اللي هي 3 مضروبه فين ما بانت لي شي اكس. هنا كنعوض بالقيمه ديالها ناقص 2/3 أس 2 زائد 4 في ناقص 2/3 ناقص 2. فين ما بان لي شي اكس هنا كنعوض بهاد القيمه ديالو اللي هي 3 مضروبه في 4/9 ناقص 8 على 3 ناقص 2 اللي هي 12/9 ناقص 8
ناقص جوج. دابا غنوحد المقام، المقام موحد غيكون هو 9. 9 هنا، 9 هنا، 9 هنا، هنا 12. فاش غنضرب هنا كاينه 3، هنا فاش غنضرب هاد 3 باش تعطيني 9 غنضربها في 3، دونك حتى الفوق وغنضربو في 3 اللي هي 8 في 3 اللي هي 24. هنا كان عندي في الاول واحد، فاش ضربت واحد تعطيني 9، ضربتها في 9، واحد في 9 هي 9، جوج في 9 هي 18. وبالتالي اف اللي ناقص جوج على 3 هي جو 12 ناقص 24 ناقص 18 على 9 اللي هي 12 ناقص 24 ناقص 12 ناقص 12 ناقص 18 اللي هي ناقص 30. ناقص 30 مقسومة على 9 كنجي هنايا كنكتب فيه ناقص 30 مقسومة على 9 في هاد البلاصة. هاد البلاصة كنكتبو فيها ناقص 30 مقسومة على 9، وبالتالي هذا هو الجدول التغيرات ديالي كامل مكمول. في اي تمرين ديال دالة حدودية دائما كنخدموه بنفس الطريقة. دائما اي دالة حدودية يعني ما فيهاش الجذر مربع وما فيهاش الكسر كنخدموها بنفس الطريقة. كنرسمو هذا الجدول، الفوق كنديرو فيه ناقص ما لا نهاية هنا وزائد ما لا نهاية هنا. من بعد كنحدو اف بريم لي اكس، كنديرو المعادلة تساوي كنديرو اف بريم لي اكس تساوي صفر، وكنحلو المعادلة. كنقلبو على العدد، يعني كنقلبو على قيمة اكس وكنعوض بها هنايا، كندير هاد الدوارة الصغيورة، كندير هنا اشاره العدد اللي ملاصق مع اكس في اف بريم ماشي في اف لي اكس، كندير الاشاره ديالو هنا، كندير العكس هنا، كندير واش طالع ولا هابط، يعني واش تزايديه ولا تناقصيه. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. في الفيديو الثاني ان شاء الله غنشوفو في حالات عندي ضاله كسريه، بحال مثلا 5 اكس زائد 4 على اكس ناقص جوج، كيفاش غيكون الجدول التغيرات ديالها. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.